الله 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 تعليق. يا سلام. تعليق يا دكتور. ما شاء الله. لوجه الله لا نريد منكم جزاء الله يفتح عليك. ما شاء الله. لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. الله ما شاء الله. نعم نعم. يا سلام يا سلام يا سلام. يا سلام. الله. صل على حضرة النبي. اذكر الله. ما شاء الله. لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. نعم نعم. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله الله يفتح عليك. ما شاء الله. الله الله الله. رحلة الشتاء
ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله يفتح عليك، ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. اللهم صل عليه. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر.